سرتيب افضل لاعب شاب في العراق حاليا. وقاع. الله على ايثارك. رغم الخلاف ورغم الهاي انه ذكر وقاع، وهاي تحسب لك يا سرتيب. افضل حارس مرمى بالعراق. جلال حسن، تحياتنا. افضل محترف في الدوري الممتاز. حسن حبيبي. حسن هويبي، هذين من الزورة اختاره. افضل لاعب محترف في المنتخب الوطني. جاستن. جاستن ميرام. مدرب صاحب فضل عليك وما راح تجاوب. كلهم اصحاب فضل. صورة وتعليق.